السلام عليكم. أنا اسمي أنجيلا، أنا جنسية إنجليزية، بصح عندي 32 سنة، أني ساكنة هنايا معكم في بليدة. أولا نشكر les Algériens parce que تعلمت لي لغتكم، دينكم وطيابكم. اليوم أنا جيت هنايا في la chaîne télévision سميرة في l'émission سفاري باش نتعلمكم الطياب تاع l'Angleterre. Aujourd'hui, كاين trois plats. Le premier plat, c'est onion soup. هذه شوربة تاع بصل très populaire en Angleterre. Le deuxième plat, c'est shepherd's pie. C'est un plat ثاني très populaire en Angleterre. Le troisième plat, c'est apple crumble. C'est un dessert avec les pommes. تفضلوا معنا. Come and watch with us. أنا راح نبدأ ال premier plat تاعنا، اسمها onion soup، شوربة تاع بصل. واش كاين داخل؟ كاين بصل bien sûr، كاين قرفة، زعتر، ملح، فلفل كحل bien sûr، حليب. كي نكمل الطياب تاعنا نديرو خبز ونديرو fromage. Okay، ال première étape، لازم تذوبوا مارغرين في داخل القدرة تاعكم. شوية مارغرين، شعلو فونو تاعك، نقصينا وحاكي حاكيها. كي تكون bien ذوب كلش، ديه فيها بصل تاعكم. ايوا comme ça. هكذاك نحركها في الاول ومن بعد نحليها، نقصيها لنا bien comme il faut وحليها. بصح ما لازمتش البصل يكون معروق، لازم يكونوا transparent ويذوب شويه. D'accord، voilà، je laisse comme ça، نقصيها لنا، je laisse comme ça. Alors بيد ما نطاب هذيك، je passe à deuxième plat. D'accord، okay، le deuxième plat تاعنا اسمها shepherd's pie. دوكا نحكي لك شويه على l'histoire تاعها. Le plat de repas essentiel تاع la semaine, c'était un dimanche, c'était le rôti de bœuf. Le lendemain, il ne reste pas beaucoup à manger. Il y a longtemps, parce que tout était cher, ça veut dire qu'il ne reste pas beaucoup à manger. Qu'est-ce qu'elle devait faire, la femme de la fermier ou la femme de ménage? Elle طحن le bœuf qu'il reste. Elle طحن le bœuf qu'il reste, elle met dans une casserole مع البصل ou couvrir avec une couche de pommes de terre pour faire le plat. Alors, je vais faire la même chose parce qu'aujourd'hui, ما عنديش les restes de le bœuf. J'ai le viande, اللحم مطحون direct من ال boucher. Un peu de بصل ونديرها شوية خضرة. بيزي، زرودية coupée en dés، courgette également coupée en dés. و bien sûr ندير لها شوية ملح وفلفل كحل. Alors, أولا on met le ندير في كاسرونة تاعنا la viande hachée. ومن بعد نديرو بصل، نزيد معها بيزي، نزيد معها زرودية، ونزيد معها قرع. باش يطيبو ديري شوية مارغرين. شوية ملح، ça dépend vraiment de le goût. لا تحبي غير شوية كيما انايا نديرو un tout petit peu. D'accord، comme ça. شوية فلفل كحل. هكذاك. نجيبو الماء باش نرطب les ingrédients تاعنا. شوية الماء باش يطيبوا شوية. نحكوها شوية. نزيد لها شوية. دوك نديرو فوق فونو. دوك نشوفو بصل تاعنا parce que ما لازمتش يحركو كاع. نزيد لها غير شوية نحركو. هاي مليحة هذيك دوكا. Il doit être transparent بصح ماشي marron. D'accord. Alors دوكا ندير le deuxième étape تاع le soupe تاعنا. نزيد لها الماء. نزيد les épices. قرفة. زعتر. فلفل كحل. Le sel, ملح bien sûr. نديرو زوج مغارف شوية. والرند. توافي. OK. نزيدها عليه الطاب واحدة 15 minutes وتقرين. D'accord. 15 minutes وتقرين. Ok. On passe maintenant le troisième plat. Le troisième plat تاعنا اسمها apple crumble. هذه plat c'est très populaire en Angleterre. C'est le plat préféré de ma fille Karima. Bonjour Karima. Alors, واش عندنا في plat هذه؟ عندنا في الأول les tranches de pomme، تفاح قطع en tranches. هذي les tranches de pomme لازم نديروهم dans un plat bien beurré. وكان لازم نبوري le plat تاعنا. Allez, il faut beurrer le plat. هكذاك. باش ما تلصقلكش après les pommes، parce que كي طيبوا شوية les jus يلصقوا شوية في ال plat، باش après تفتو les tranches de crumble تاعك direct. دوكا نفتوهم ندير لهم نستفوهم في ال plat تاعنا. هكذاك درنا مقاس باش ما يقعلوش. Ils sont bien. بلاطيهم شوية باش يكون un seul niveau. Voilà. OK. هذا هي اللي تفاح في plat. دوك نديرو ال crumble تاعنا. كيفاش نديرو ال crumble؟ لازم نديرو اولين فرينه في داخل ليان، ومن بعد c'est هذا mesure c'est 300 de farine وزبده 165، d'accord. نهكا حتى تولي comme la chapelure، d'accord. نخلط فيه باش يولي، لازم المارغرين كاع يروح في داخل la farine، يولي كيما la chapelure. هذه فارينة والسقة، الميزان عيني ميزاني، d'accord. دير فارينة، زيد معها مارغرين، ومن بعد ديري معها شوية سكر، تخلطي حتولي comme bread crumbs كيما يقولوا بالانجليزية، كيما la chapelure، d'accord. Alors كي نكملوها هكذاك هاي شابه، هاي كيما bread crumbs، okay. دوكا ندفقها فوق ال plat تاعنا تاع تفاح. تفاح c'est très très bien pour les enfants. Alors هذا le plat c'est très bien pour vos enfants vous aussi. ندفق هذيك ال crumble فوق التفاح تاعنا comme ça، مشيها شوية باش يجي un petit peu partout. ايوا هكذاك comme ça. Alors c'est comme ça، ايوا c'est comme ça. بلاتيها un peu avec المرفه وديرها في four 200 درجة حرارة pendant 30 minutes. ها دوك نحس les deux plats الاخرين تاعنا. okay تاع shepherd's pie c'est presque terminé. ال soupe مازال شوية، بصح shepherd's pie c'est presque terminé. خليه يشرب شوية، d'accord. بيد ما نكمل يشرب نروح نوجد le plateau. البلاطو ثاني لازم يكون bien beurré باش ما تلصقلكش en pâte ثانيك. هكذاك هكذاك. بيد من يتاب je vais faire هذيك ال pommes de terre روليتهم بالماء بالملح، ودوكا je vais faire le purée. انا راح نكرازي les pommes de terre avec un robot، بصح تنجم ما عندكش الروبو تنجم ديرو بفوشيتا bien sûr. ديري شوية حليب. هكذا شوية حليب، نديرو حليب. اللحم تاعنا راهي واجد او شرب كاع الماء تاعها، راهي ناشف. دوك ندفقها في السنيوه تاعنا هاي bien. D'accord, c'est bien fait. و le purée تاعنا نقبها من فوق. هكذاك لازم تروطي كاع هذيك اللحم هكذاك. جيبي مرفة بلاطيها bien. Comme ça باش يسوق شوية comme ça. ومن بعد نديرو dans un four، راه نقريها من فوق parce que كلش راهو طايب فيه، ça veut dire راه دوريها من فوق برك. OK، نعاودو نولي la soupe تاعنا. La soupe هاي طايبه، دوك نزيد لها حليب، نخليها ترولي شوية هكاها، نكوفريها نخليها تزيد واحد 5 minutes. D'accord. الشوربة تاعنا راهي واجدة. دوك نوجد la dernière étape تاعها. هذيك خبز لازم نبوريها tous les deux côtés ودير dans un plat، نشوكها dans four. Les deux côtés bien beurrés. Chaque bol كي تسقاي chaque bol لازم واحد تاعو. Ça veut dire كي عندك 6 personnes دير 6، كي عندك 4 personnes دير 4. Et voilà. Voilà. بعد كي كملت وجدتهم beurré les deux côtés de chaque tranche، نديرها في كوشة، لازم يدوري. Et voilà. كي تولي le pain تاعنا bien grillé، نروتيها من فوق avec une couche de fromage râpé. من بعد ما كلشي طاب نتلاقى بعد الفصل. مرحبا بكم مرة ثانية. دوك le pain تاعنا c'est bien grillé، دوك نكوفريها avec le fromage. Couvrez bien. يذوب avec سخانة تاع ال four يذوب، هذا ما كان. كيما درنا الزبدة، دوكا زيدنا من فوقها، درنا زبدة باش تكون طرية شوية، درنا من فوقها ال fromage، دوك نعاود نشكها في كوشة. This onion soup is a very popular dish in my country, and I hope you will like it. Okay. انا فرنا القدرة تاعنا دوكا نسقي كل bol وحده. Deuxième bol. هذه la recette اللي حبيتي تطحنوا بصل كي ولادك ما يحبوش ولا تنجم تطحني، بصح la recette originale c'est comme ça. Alors دوك نشوف الخبز تاعنا على طاب، هاو طاب الفروماج ضب من فوق. دوك نحطها فوق الشوربة، كل bol تاعها لازم الخبز تاعو. ها هو deuxième، troisième. الخبز يشرب الشوربة وال plat هذيك هاي vraiment بنينة. دوكيها وقولي واش تميزو فيها. دوك نروح نقطعو ال shepherd's pie تاعنا. OK هذاك سنيوه كيما هذاك normalement pour 6 personnes، ça veut dire نقطع un bon morceau. نحيها من les côtés باش ما تلصقش، صبيها كي كاطو. ديري كاع les légumes تاعها et voilà et voilà. دوكا apple crumble. نقطع un bon morceau كيما القرا، نحي ب tous les côtés باش ما تلصقش. هكا هكذاك. معكم أنجلا عامر. اليوم درنا les recettes تاع l'Angleterre، onion soup، shepherd's pie and apple crumble. إن شاء الله تعجبكم تيابتانا. نتلقاو في حصة واحدة أخرى إن شاء الله.